هذه هي الدوبامين. كلشي عارف سميتها، ولكن شنو عارفين عليها بالضبط؟ سلام، معكم يحيى قريون، pharmacien وطالب في علم الاعصاب. مرحبا بكم في سوق راسك. الدوبامين هو مركب كيماوي اللي عندنا كلنا في دماغنا، ومعروف كالناقل العصبي ديال النظام المكافأة والتحفيز، ولكن عنده كذلك دور مهم في الوظيفة الحركية. كاينه هذه الفكرة بان الدوبامين كتعطينا المتعة فاش كنديروا شي حاجه، ولكن الواقع شوية معقد على هادشي. في واحد التجربة ديال الثمانينات، باحثين اكتشفوا بان فيران اللي ما عندهمش جهاز الدوبامين خدام كيحسوا بالمتعة باش كيحطوا ليهم السكر فوق لسانهم، ولكن الا بعدوا ديك السكر غير شوية منهم ما كيبقاوش عندهم الدافع باش يتحركوا ياكلوا، كيعكزوا، كي بحال ديك صاحبك المعكاز اللي كيكون دائما معطل. في واحد الناحية الدوبامين خدامه كمركب ديال النية باش نقلبوا على الجائزة اكثر من الارضاء اللي كتعطيك. شكرا للانتباه، ما تنساش طاقي صاحبك المعكاز. تلاقاو في حلقة جديده، الى اللقاء.